صباح الخير. اليوم جمعة، كنت طالعة بطلعة بسيطة، اروح اغسل وجهي واروح بيت اختي مينا. وين ريو؟ اقعد تفضلي. الله. That's it. بس اسوي قوم قوم اوقف. ايش بيه قلب دودي؟ شو يسوي؟ بالفوتوشوب. شو يسوي قلب دودي؟ طب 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 طب. تعال الباب. تاكل دودي. وريح. شو مسوي بالثلاجة؟ اوه قلب الدنيا. من جايب لك هالقصص؟ اني فتحيها فتحيها شوفيهم اياه. الله. طبعا اني اذا اريد اروح الجدر، جدر سنتر، اشتري كم شغلة، فحروح وياكم. احس مالي خلق، احس بعدني تعبانة. هيج بس انطيت لوفة بسيطة شعري. صدقون راح اطلع بهذا الهودي، والله افكر اطلع بهذا الهودي برا البيت، اروح الجدار واجي. هذا جدار كله شغلات تخص الكريسماس. شوفوا انا طبعا شو مدى احب بضاعته مال هذه السنة. هذني دبابا حلوين، هنا بابا نويل، بس احس السنة اللي فاتت كانت بضاعته هواي هواي احلى. اوه لقيت شي، شوفوا هذا البابا نويل فدوة. هاي الكسارة هم تخبل، الجلاس يجنن كلش حلو، بس هاي تخبل، يعني هاي صدق تعبر عن ذوقي. تشوفي ذولي يخبلون يحطون جوا الشجرة، عندي منهم اثنين بس ضمتهم بالغراض. حطولهم كلش حلوات، وهذا هم راح اخذ من عنده واحد يخبل. اشوفكم بعد. هاي كلها شغلات الكريسماس. هذه المجلات كنت اتابعها انا وصغيرة، يعني عدد بعدد، ماجد والعربي الصغير. شوفوا شو اخذت اصغر شي من جدار، اخذت هذا البابا نويل super cute. هذا المحل قريب على جدار حي الجامعة او اليرموك، يبيع فواكه غريبة كلش. شوفوا هذا الخس ايش قد دوته. هاي الفواكه ما اعرف اني صراحة اسمائهن. وبعد هذا الصبار هنا، فاكهة التنين، كل شيء. وبس اصدقائي هذا كان كل شيء. وبس حبايبي هذا كان كل شيء بالنسبة للفيديو اليوم. أتمنى هذا الفيديو عجبكم، إذا عجبكم لا تنسون تخلوا like، تشتركون بالقناة، وأشوفكم بخير يا أحلى وأعز ناس. bye bye.